المرة. باهي، احنا نعرفوا نتابعوا، يمكن نجيو كنا نعرفوا، نعرفوا سي فؤاد الفتاتي. سي فؤاد الفتاتي، اذا كان تقدم روحك في ال préparateur physique تاع l'Étoile، تقدم شوية روحك. Déjà préparateur physique تاع l'Étoile، هذا شرف كبير ل préparateur physique واي انسان في تونس يخدم. يعني دكتور في علوم التدريب رياضي، donc دكتوراه en physiologie de l'entraînement sportif كان نكونوا précis. في الاصل كنت مدرب في العاب القوى وكنت athlète يعني في صغري هذا، ودربت برشا في فرنسا، وبعد اختصيت في ميدان كرة القدم وتحصلت على دبلوم تاع مدرب درجة أولى في كرة القدم، ودخلت في domaine كرة القدم باش نحيط أكثر بميدان التدريب الرياضي وميدان surtout préparation physique. مش اول عام في l'Étoile، خاطر نذكرك حتى في l'espoir بديت. Est-ce que l'expérience مع نفس ال groupe نجم تعاونك pour معناها améliorer le groupe physiquement؟ هو بصراحة باش يكون واحد préparateur physique كبير لازم يبدا بالصغار، يبدا بالصغار، خاطر تعلم برشا حوايج في الصغار. يعني كل ما نتكلم مع الاخيان و les préparateurs physiques اللي حاطين توا في les jeunes، نقول لهم اني اول ما بديت ندرب في ال minimes وفي les benjamins، وقتها docteur de l'université، نقرا استاذ جامعي، استاذ محاضر تعليم عالي. انا احسن expérience هو وقت تمرن الصغار هيكم، تعلمك برشا حوايج وتعلمك يعني فما des petits détails نعرفوهم غادي. Bien sûr يعني بديت، اول ما بديت مسيرتي في النجم الساحلي مع الصغار نتاع النجم الساحلي، هذيك l'espoir، وخدمت عامين في l'espoir وبعد طلعت في ال seniors. صارت pause صغيره، مشيت المنستير، نتذكر وقتها صار فما un malentendu صار، لكن ذكرنا معناها c'était quoi le truc اللي خلاك مشيت وقتها une période صغيرة المنستير وعاد رجعت l'Étoile؟ باهي، شوف، وقت انت تكون دكتور في l'université وتكون استاذ محاضر تعليم عالي وتكون مدرب درجه اولى و certain niveau، تحس بروحك قادر باش تعطي الاضافه. وقتها البيبان في ال senior كانت مسكره شويه، ما كنتش نجم نعطي الاضافة لل senior نتاع نجم الرياضي الساحلي. كلمت المسؤولين، قلت لهم نحب نكتسب اكثر خبره في ال senior باش غدوه كي يستحقني فريق النجم الرياضي الساحلي نكون حاضر ويكون عندي اكثر خبره وندخل الباب الكبير. و justement هيك حصل معنا بعد 5 ولا 6 شهور تجربه فينا، وكانت معنا عادية معنا في الاتحاد الرياضي المنستيري، اتصلوا بيا الاخرين من فريقي ورجعت الحمد لله، وقاعد نقوم بخدمة كما يلزم. تبارك الله، كيما حكيت لنا تو ال CV مصلي على النبي، بالرغم اللي ماكش médiatisé كيما برشا préparateurs physiques اخرين في تونس. نعرف فما برشا préparateurs physiques قريب شعمل عليهم des émissions في تونس. نجموا نعمل émission، ما احنا ما نحبوش discrétion. Juste اخر question، حبيت نعرف juste votre avis، نتصور تو عندك assez d'expérience باش تعطينا votre avis sur le disons sur le niveau نتاع ال joueurs اللي جاوا خلطوا على ال groupe تو، اللي كانوا في prêt ولا les joueurs اللي كانوا عندك العام. والله بكل صراحه، هو كي يشوف تو الواحد ال liste نتاع الجوارات قدامه، فما quand même niveau respectable، bon niveau sur le plan physique ou sur le plan individuel، sur tous les plans. Moi personnellement je suis optimiste. فما شوية تروسيكات هذيك مع les entraîneurs، besoin في tel ou tel poste. Mais اني la masse نتاع les joueurs en tant que qualité تعجبني بصراحة. تلقى l'endurance، تلقى ال puissant، تلقى l'explosif، تلقى وحسب. حاب ناخذ exemple juste معناها باش نكمل السؤال الاخر هذا، نحب ناخذ exemple par exemple كيما الناس كنت تحكي، par exemple امين التيفي يمكن il est en manque de préparation physique vu ال niveau اللي كان فيه، ما كانش يمكن à la hauteur نتاع équipe كيما نتاع l'Étoile. Je parle du niveau physique، خاطر techniquement on a aucun doute اللي هو معناها il est à la hauteur نتاع les attentes تاع l'Étoile، mais نحكي physiquement، كيفاش لقيتو انت؟ شوف، هو امين التيفي ناقص برشا physiquement. هو امين التيفي بالنسبة لنا احنا اذا كان يكون ناقص physiquement خير ما يكون كامل، خاطر اذا كان كامل physiquement يعمل لك saison كيما عملناه ما حشناش به. هو ناقص physiquement، donc ال logique تقول قدرة الله هذاك sans aucun doute باش يحضر باش يكون في مستوى عالي، وتشوفوا امين التيفي وقت physiquement كيفاش باش يعاوننا برشا برشا. Merci beaucoup.